السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي فيديو جديد في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم الكورساج ديال جلابه جبليه او جلابه مخزنيه. الا كنتو تفرجتوا في الفيديو اللي قبل راه ما غاديش تلقاو صعوبه في هادشي اللي غادي ندير. تقريبا راه نفس لي زيتاب، كاين التغيير ولكن ماشي بزاف، ماشي كلشي، يعني غير شي حاجه بسيطه وصافي، ولكن راه تقريبا نفس لي زيتاب. الا كنتو تفرجتوا في الفيديو اللي قبل ما غتلقاوش صعوبه في هادشي هذا ان شاء الله. تبعوا معايا. انا غادي نحاول انني نبين لكم هذا الشيء هذا الا كان كيبان هكا، حيت ما لقيتش اللي غادي يصورني. سينو راني داكشي اللي كنكتبوه هنايا اللي غنكتبوه هنا على الباترون راني كنقولوا على فمي، وغادي نحاول المهم انني نوريكم، نقرب لكم بالتليفون تشوفوا. وإلا ما بانت لكم شي حاجه او ما فهمتوا شي حاجه كتبوها لي في التعاليق. غير هو لاحظت عندي واحد النسبه د المشاهده في الفيديو ديالي اللي قبل، النسبه ماشي بزاف ولكن البركه، غير ما كنلقاش تعاليق. ما عرفتش زعما واش داكشي اللي كنديرو واش مفهوم ولا ما فهمتش. انا كنتمنى داكشي يكون مفهوم. والمهم يعني لا اللي ما فهمتش شي حاجه كتبها لي في التعاليق، انا غادي نكون ان شاء الله راني الاشاره. المهم انا غنخدم على الباترون، غنخدم على لا طاي ديالي. انا غادي نعتبر هاد الحافه الباترون هي لا لين ايبول. غادي ناخد 8 سنتيم بحال اللي درت في الفيديو الاول. 8 سنتيم هي لارجور ديال لونكولور دوفون ايدو، ها هو 8 سنتيم ديالي. وغادي نجي غادي نهبط بجوج ونص، هي اللونغور ديال لونكولور دو، ها هي جوج ونص. قلت لكم كنهبطو من جوج ونص حتى ل 3 سنتيم. غادي نجي غادي ندير التقويره ديالي. بعدا اول حاجه غادي ندخل بواحد 1 سنتيم هنايا، كندخلو هنايا بواحد 1 سنتيم هنا. صحابي كيبان لكم شي حاجه ولا كتبان شي حاجه، انا غادي نبعد لهنا. غادي ندخلو هنا بواحد 1 سنتيم، ومن بعد ندير التقويره ديالي. هيا نحط بهذا ندير التقويره ديالي. غير في الاول غادي تستعملوا هادشي، من بعد غتبقاو تصوبوها غير بيديكم، غتجيكم ساهله. من تلقاو يديكم ان شاء الله راه ما غاديش تلقاو صعوبه في هاد التقويره ديال لونكولور وفي التقويره ديال لامونشور، ما غاديش تلقاو فيها صعوبه. هادشي غير في الاول، حتى انا براسي في الاول ما كنتش كنعرف. دابا نقدر نديرها بيدي احسن ملي نديرها بهادشي هذا. من بعد ما هبطت بجوج ونص ديال اللونغور ديال لونكولور دو، غادي نزيد نهبط ب8 ونص، ب8 لونغور ديال لونكولور دوفون 8 سنتيم. غادي نجي غادي ندير التقويره ديالي ديال لونكولور. غادي نهبط هنايا واحد 1 سنتيم في هنا زاويه قائمه، غير 1 سنتيم ماشي بزاف. وهنا عاوتاني كذلك 1 سنتيم باش ندير التقويره ديالي تجيني مقاده. غادي نجي من داك الجوج ونص غادي نبدا نحسب 8 سنتيم وكندور باش من نجي ندير التقويره تجيني ساهله. هاد الطريقه صراحه تعلمتها لراسي، ما كانوش كيوريونا هكا كنديرو. انا باش كنسهل مأموريه شويش كندير هاد القضيه هادي. وانا صراحه ما بقيتش كنديرها دابا، غير كنديرها لكم باش تبداو تستعملوها في الاول. غادي نجي غادي ندير داك التقويره ديالي. ها هي ندوز على داك النقيطات اللي درت. ها هي التقويره ديالي جات زوينه. ها هي شفتيو. صافي انا درت التقويره ديال لونكولور دوفون ايدو. دابا غادي نجي عندي في قلت لكم انا غنخدم على لا طاي ديالي. كل وحده تخدم على لا طاي ديالها، ولا الا بغيتو تخدموا على شي طاي ديال شي حد تاني شدوا لي لا مازور ديالو خدموا له على لا طاي ديالو. الاحسن تعلموا في راسكم دابا في الاول. غادي نجي في نفس لا لين غادي ناخذ 20 سنتيم. انا عندي في لارجور ايبول عندي 40. حنا نورمالمون كناخذوا نص العرض الكتاف كنقسموه على جوج. ها هي لارجور ايبول مقسوم على
جوج. هاد المسافه هادي اللي هي 40 مقسومه على جوج كتساوي 20 سنتيم. هي نورمالمون جلابه جبليه غادي نزيد نهبط، حيت قلت لكم جلابه جبليه كتكون هابطه على الكتاف. هنا فين كاين التغيير، هذا التغيير الاول. ما غاديش نهبط دابا، علاش؟ حيت في جلابه جبليه كيمكننا يعني المينيموم نهبطو على الكتف ب5 سنتيم، والماكسيموم العرض ديال الجلابه. العرض الجلابه انا حتى غادي نخدم لا لين بواترين ولا لين باسان، عاد نعرف شحال غادي نهبط، حيت انا بغيت ندير الماكسيموم ديال باش نهبط، يعني هي العرض ديال الجلابه. في جلابه جبليه الا كان عندنا لو طور دو بواترين كبر من لو طور دو باسون، ما غاديش نبقاو غنعتبروه لو طور دو باسون، غادي نمشيو غير على لو طور دو بواترين. الا كان عندنا العكس، كان عندنا لو طور دو باسون اكثر من لو طور دو بواترين، غادي نمشيو على لو طور دو باسون، ما غاديش نعتبروا كاع داك لو طور دو بواترين. يعني المسافه، يعني لو طور اللي كيكون عندنا كبير هو اللي غادي نمشيو عليه. والجلابه كتهبط دغوات، ما فيها لا ايفازي، ما فيها لا كروزي، لا حتى حاجه. هذا هو الفرق اللي كاين بين الجلابه الجبليه والجلابه العاديه. بالاضافه ان الجلابه الجبليه كتكون ناقصه شويش، ما كتكونش طويله بحال الجلابه العاديه. انا عندي في لونغور باس بواترين عندي 30 سنتيم. نهبط 30 سنتيم، نجيب مثلث كبير، غادي نهبط ب 30 سنتيم. دائما كنقاد المثلث مع الحافه باش يجيني مقاد. المثلث هو اللي كيقاد المسائل. غنهبط ب 30 سنتيم. هذا لونغور باس بواترين، لونغور باس بواترين. نديرلو هكذا تقريبا نفس لي زيتاب. وحيت ما غادي ندير لا كروزي لا حتى حاجه، ما عندي لاش نهبط بلونغور تاي دوفون، حيت ما غاديش نحتاجها. يعني داك لا لين تاي غادي نمشي للباسان. كنهبطو، قلت لكم كنهبطو من لا لين ايبول الباسان من 65 حتى 70 سنتيم. 65 سنتيم الا كانت شي وحده قصيره، 70 سنتيم الا كانت شي وحده طويله. ولكن الا كانت شي وحده ما بين وبين غادي نديرو لها 67 68. انا ما بين وبين، يعني ماشي شي وحده قصيره ماشي طويله، دونك انا كندير ليا 67. غادي نهبط ب 67. المسطره كبيره، نقاد بعدا بالمثلث نهبط، واخا غادي نهبط بالمسطره الطويله. سنتيم. كنقادو عاوتاني المثلث من هنا، ضروري يجينا مقاد، ضروري يجينا مقاد. عندي في لو طور دو بواترين 104، وعندي في لو طور دو باسون 105. يعني ما كاينش شي فرق بيناتهم. المهم حنا غادي نمشيو على لو طور دو باسون. غادي نديرو لو طور باش انا غتخرج لنا المسافه. غادي نديرو لو طور دو باسون سور 4 بلس 5. كنزيدو 5، ما كنزيدوش 3. في الجلابه العاديه كنزيدو 3، ولكن في الجلابه الجبليه غنزيدو 5. هذا هو الفرق اللي كاين. عاوتاني انا غادي نحسب شحال جاتني، حيت هي 31.25. انا غادي ندير 32. انا غندير 32 او نزيد ندير 33. انا كيعجبني الواسع، يعني كل واحد يعني ملزم. الا بغى الواحد يخليها غير في داك العبار اللي بغا،
هو هذاك. انا غادي ندير 33. انا كيعجبني المسويه. ها هي غادي نجي حتى لو طور دو بواترين غندير 33. ما غاديش صافي غادي نمشي غير على لو طور دو باسون صافي. ما صابوش لو طور دو بواترين. الا كان عندي لو طور دو بواترين اكثر من لو طور دو باسون غنمشي على لو طور دو بواترين وغاديش نعتبر كاع لو طور دو باسون. 33 ها هي 33 سنتيم. دابا 33 سنتيم راه غتهبط لي حتى لو با ديال الجلابه. غنهبطها حتى لتحت. قلت لكم انا غادي نهبط بالكتاف. خليت الكتاف ديالي هو التالي باش نهبط بالعرض ديال الجلابه. 33 شحال غادي نزيدو من 20 ل 33 13 سنتيم. دونك انا غادي نهبط ب 13 سنتيم. هذا هو الماكسيموم هذا هو الماكسيموم باش نهبطو. يعني العرض الجلابه اكثر. بحال دابا تكون عندي انا 33 في العرض ديال الجلابه ونهبط انا ب 15 سنتيم راه ما جاياش. دونك انا نزيد نهبط ب 13 سنتيم. ها هي في داك 13 سنتيم اللي جيت غادي نجيب المثلث عاوتاني نقادو مزيان وغادي نهبط ب 3 سنتيم. نورمالمون في الجلابه العاديه قلنا كنهبطو ب4 ولكن في الجلابه جبليه كنهبطو ب3. نشوف ها هي 3 سنتيم 3 سنتيم. يلا دابا غادي نلاقي لونكولور ديالي مع الكتاف. ها هو انا بان صراحه راه كيبان لكم حتى حاجه ولكن اللي راه داكشي اللي درتو في الفيديو اللي قبل راه هو اللي دايره دابا. انا في التالي غادي نبين لكم التليفون باش تشوفوا. دابا غادي نجي نشوف لا مونشور ديالي شحال عندي فيها. التركيز شحال عندي فيه. التركيز ديال الجلابه كنعبروه من هاد النوع. كنجيبو السنتيم فين نمشي نجيب السنتيم الاخر راه هو. نقطع غير بهذا. غادي نجي من الكتاف من داك 3 اللي هبطنا بها الكتف ديالي من هنا. كيمشي طاح لي التليفون باش نطلع كلشي. اللي كلمه غادي نعبر لا مونشور ديالي من هنا من هاد البلاصه هادي ديك 3 الكتاف ديالي لا لي بواترين جاتني 27 سنتيم. 27 سنتيم راه مزيانه ولكن انا غادي نزيد نهبط نخليها 28 سنتيم. لكن انا كيعجبني الواسع. غنزيد غنهبط غير غنهبط في نفس غنهبط في الكوتي. بحال دابا هذا عندي الميليو دابا يدو هذا الكوتي دابا يدو. غادي نجي انا بغيت جاتني 27 قليله غادي نزيد 28. غادي نهبط في نفس في الكوتي. ما غادي نزيد في لا مونشور ديالي. ها هي 28 سنتيم 28 سنتيم باش غتبقى لي 26 سنتيم صافي. وغادي ندير التقويره ديالي. صراحه التقويره ديال ما عرفتش واش كيديروها واش بهذا ولا بهذا ولكن انا غادي نديرها عاديه غير هكا حيت اصلا ما كتجيش مقوره بزاف غير بحال غلاقي وصافي. ما عرفتش بهذا ولا بهذا كيديروها ولكن المهم واحد فيهم. ها هي ما كندخلوش في جلابه جبليه حيت كتجي واسعه ماشي بحال الجلابه العاديه او جلابه كلاسيك
كتجي سور ميزور. ضروري ما خصك تزول داك التخنيشه، تدخل شويش هنايا ودخل في لامونش ملي تكون كتفصلها باش ما كيبقاش داك الشي بوقيت لك. ولكن جلابه جبليه كتجي واسعه، يعني واخا كيجي داك الشي مخنش ما كيجي زوين. كل ما جات مخنشه انا بعدا كتعجبني. صافي انا غادي نقيد بلي عندي هنايا في لامونشور 28 غنحتاجها. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نعبر واحد 2 سنتيم من هنا، ولا عرفتي شنو بلاش ما نضيع في الوقت. صافي غادي نمشي دابا نصوب لامونش ديالي، ومن بعد لامونش غادي نخدم الكابوش، ومن بعد نفصلو على الثوب. صافي لامونش غنخدمها في فيديو واحد اخر، ومن بعد عاد ندير لكم فيديو واحد اخر غنفصلو على الثوب. صافي يلا